اهلا وسهلا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. نتمنى هذا الفيديو ان شاء الله يلقاكم بصحة جيدة واحسن الاحوال. لاباس عليكم، نتمنى كاملين تكونوا ان شاء الله بخير وعلى خير واحوالكم طيبة ان شاء الله. مرحبا بكم على فيديو جديد مع جولة مع سهام. كما كتشوفوا اليوم جبت لكم واحد ال promotion واعرة، Black Friday عند سمرة Optique. كما كتشوفوا عند داكشي غزال، دايرة واحد la promotion غزاله كما شفتوا، monture plus verres ب 99 درهم. سارعوا ما تفلتوش هاد الوجيبة، فيها 5 jours ديال la promotion. كما قلت لكم انا نوريكم، نخلي لكم العنوان ديال المحل فين جا، كاليفورنيا مول. نخلي لكم les informations هنا، numéro التليفون، الانستغرام ديالهم، وغندير لكم جولة في المحل ونوريكم شنو كاين. كما كتشوفوا ها هما les solaires اللي عندها، شي حاجة غزاله، حتى هم فيهم la promotion. les solaires 450 وكاينين les montures plus verres ب 99 درهم. كما قلت لكم ما تنساوناش من les likes وال partage مع الاهل والاصدقاء. كما قلت لكم هاد la promotion فيها 5 jours Black Friday عند سمرة. كما كتعرفوا راه هي اللي صايبت عندها النضاضر اخر مرة. بزاف منكم كتسولوني فين صايبتهم، راه هنايا، راه هو هذا المحل. كما قلت لكم نخلي لكم كاع les informations في صندوق الوصف ونخلي لكم numéro التليفون هنا في الفيديو. هانتوما كما قلت لكم غنعاود نقول لكم كاينه promotion Black Friday كما كتعرفوا فيها 5 jours ان شاء الله. كاين monture plus verres ب 99 درهم، كاين les solaires حتى هما نقول لكم شحال كيبقاو les solaires à partir de 450، 450 درهم. كما قلت لكم monture plus verres ب 99 درهم، كاينين les solaires à partir de 450، 450 درهم باش كيبداو les solaires. كاينين les lentilles حتى هما، كاينين ثلاثة ب 200 درهم. كما قلت لكم ثلاثة ديال les lentilles ب 200 درهم، بحال هكا تحسب لكم وحده gratuite. انا راه عندهم حتى les accessoires ديال les lentilles، اي حاجه، الماء، la boîte ديالهم. هانتوما كلشي كاين، شوفوا اي حاجة كتبغيوها كاينه هنايا. هانتوما راه عندهم des montures اللي غزالين و la qualité زوينة بزاف. كما قلت لكم ما كنقولش لكم اي حاجة حتى كنجرب، déjà مجربه من عندها، خدمتها زوينة. هانتوما هما les montures فين كاينين. سارعوا ما تفلتوش هاد la promotion، راه زوينة بزاف. كما قلت لكم monture plus verres 99 درهم. هاد la promotion ما تلقاوهاش في شي بلاصة اخرى. ها نتوما راه كاين حتى الوليدات الصغار حتى هما كاينين، تبارك الله كاين le choix. les solaires ها هما كما قلت لكم les solaires ابتداء من 450 درهم. ايوا كتكون هذه هي الفيديو ديالنا، كنتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم. ما تبخلوش علينا ب les likes وال partage باش كلشي يستافد من هاد la promotion ديال 99 درهم. les likes، بزاف ديال les likes باش نبقى نقلب لكم بحال هاد les promos. كما تعرفوا هاد الوقيته غيكونوا بزاف ديال les promotions، الله يجيب غير الصحة والرزق ان شاء الله. مرحبا بكم كاملين ونخليكم حتى الفيديو قادم ان شاء الله. بسلامه وتبارك الله عليكم. بالنسبة للناس اللي ما كيعرفوش كاليفورنيا مول فين كاين، جا في شارع محمد الخامس، اللي الا كنتو جاي rond-point ديال بريكوما والمحكمة، كتزيدوا كطلعوا نيشان بحال غادي لل centre-ville، كتخليو rond-point حراتي ما كتوصلوش ليها، وها هو كاليفورنيا مول هو هذا. كتدخلوا وكتلقاو المحل على يديكم اليمين كما كتشوفوا. هانتوما راه déjà كنت دايرة لكم فيديو عندها سمرة، ها هو Optique، راه باين المحل فين جا.